والسعادة الأكبر إني هبتدئ نشاطي في التلفزيون بأنشودة تبتدئ باسم حبيب، اسم في كل قلب من قلوب العرب في جميع أنحاء العالم، ناصر. لا الأغاني كلها موجودة طبعا. أهواك بقى تيجي تمسكي فيلم زي بنات اليوم، أهواك ويا قلبي يا خالي وظلموه، لا أقول لك إيه ولا إيه، يعني هو بالذات في الأفلام، بالذات أغاني الأفلام كان ساعدة المؤلف ادته أبعاد واسعة جدا. يعني تقولي مثلا فيلم عفريت مراتي بتاع شادي، هو كان ممكن يكتب إرما لا دوس إلا لما يجي فيلم زي ده، أو الأغنية اللي هي فارس أحلامي. نوع ده قصدي. هو دي هي دي بقى، هو دي شخصيته. يعني اي شاعر موجود دلوقتي بتقدري تعرفي ان ده بيكتب كده او ده مدرسته، لكن التنوع والاكستريم ده يعني حضرتك لو خدتي فيلم غزل البنات اللي هو رقم 9 من اهم افلام السينما المصريه، هو ده يوريك التنوع اللي فيها. يبتدي الفيلم باغنيه اتمختار يا خيل، لذيذه قوي، ليلى مراد. بس مش زي انا اسمي غمال لدوس دي، يعني حاجه. اما هو بس ما انا لسه جايه لك، هتلاقي بعد كده في ابجد هوس اللي هي فيها في اخرها ايه، لو اللي بيقول فيها لو جاء زيد او حضر عمرو، طب واحنا بالنا ان شاء الله ما حضروا، لو ابوكي حضر وراءنا وشاف وسمع الغنى ده معانا، انا اللي هصبح في خبر كان بدل الماهيه راح اخد صوره وعمل وراها اغنيه اللي هي عيني بترف، واخرها برضو علشانك انتي انكوي بالنار ولا احد. مش في احنا اجيال واجيال واجيال حافظين الاغاني طبعا.